عسلامة ومرحبا بكم في لايف جديد. رجعنا لكم بلايف جديد وموضوع جديد يخص الصيف ولي فاكونس. En fait الموضوع نتاعنا نتاع اليوم شنو هو؟ Comment prendre soin de notre peau en été؟ كيفية الاعتناء بالبشرة نتاعنا في الصيف. كي نقولوا صيف شنو معناتها؟ كي نقولوا صيف نقولوا سخان، ونقولوا شمس، ونقولوا أشعة شمس، ونقولوا بحر زادا، ونقولوا البشرة نتاعنا تولي جافة تشيح منيش خاطر تفقد برشا كمية من الماء. دونك لازمها برشا ترتيب هذايا كيفاش باش يصير بان تكون عندنا اون بون هيجيين دو في، معناتها طريقة عيش صحيحة. اش معناتها؟ معناتها نشربوا برشا ماء، ما نساوش ان نشربوا برشا ماء في النهار او موان 2 لتر باغ جور، وان نرطبوا البشرة نتاعنا باللي برودوي دو سوان نتاعنا. دونك فارمازي وفرت لنا اون جام جديده اللي هي متوفره اليوم في ميزون فارمازي اللي هي لا جام كوكولو. دونك كلكم شفتوها في الكتالوج نتاعنا الجديد، ولا جام كوكولو توا لورسكو فو كوموندي لا جام تلقاوها موجوده متوفره. دونك سي اون جام اللي باش نلقاو فيها 4 برودوي دونك كيما تشوفوا فيها، واللي هو البرانسيب نتاعها البرانسيب اكتيف نتاعها اللي المكون الاساسي نتاع لا جام هذيا هو لي زويل اسونسيال نتاع نواه كوكو، معناتها الزيوت الاساسيه نتاع جوز الهند. كي نحكيو على الخصائص او الوظائف نتاع جوز الهند وبيان الزيوت الاساسيه نتاع جوز الهند، باش نقولوا عليه اول حاجه اللي هو يغذي ويرطب البشره نتاعنا. حاجه ثانيه اللي هو يحمي البشره نتاعنا من العوامل الخارجيه. دونك نلقاو فيه ديزونتي اوكسيدون مضاده للاكسده اللي هما يحميو لنا البشره نتاعنا من العوامل الخارجيه، لي فاكتور معناتها اللي يهلكوا البشره نتاعنا اللي يشيحوها، كيما مثلا اشعه الشمس، كيما لا بوليسيون، كيما كي نعوموا في البحر البشره نتاعنا تشيح برشا وتجف برشا، دونك محتاجه لتغذيه وترطيب. شنو اخر باش نقولوا زاده الجوز الهند يعطي الفيتامينات اللي هما الفيتامين ا، فيتامين او. دونك الفيتامينات هما يحميو البشره ويغذيوها. شنو اخر نقولوا فيها لاسيد لوريك اللي هو دونك شنو هو البرانسيب اكتيف هذايا؟ دونك لاسيد لوريك هو يحمي البشره من البكتيريات، معناتها عباره حاطين حاجز على البون تاعنا باش نو كابت با لي بكتيري، ما تخليش لي بكتيري تتكون في البون تاعنا. دونك زيدا نلقاو فيها ديزاكتيف، دونك ديزاكتيف اللي هما يحميو البشره نتاعنا من لي زوفي، معناتها يخليو حاجز زاده على البشره نتاعنا باش انها ما تتلقاش اشعه الشمس. دونك لا جام كوكولو فيها برشا منافع للبشره نتاعنا. نشوفوا لا جام نتاعنا من شنو متكونه. اول حاجه باش نلقاوها متكونه من جيل دوش. جيل دوش اللي نستعملوه للجسم نتاعنا نغسلو بيه، ويبدا بيان سور يبدا مبلول، دونك نجمو نغسلو بيه كل يوم على خاطر ما يشيحش البشره نتاعنا، ما يخليهاش تشهر. اون بليس يعطينا ريحه مزيانه برشا، ريحه نواه كوكو بالحق مزيانه برشا في الصيف، تحس ان سونتيمون دو فريشور كي تغسل بحاجه فيها نواه كوكو. دونك ابار جيل دوش شنو نلقاو لو سبراي نتاعنا او بيان البروميزاتور اللي هو عباره على او دو تواليت. جينيرالمون فما عباد عندهم البشره نتاعهم حساسه ما يحبوش يستعملوا ان بارفان في الصيف، يقول لك فيها بورسنتاج نتاع الكول، دونك يخافوا لا يكحلوا ولا حاجه. دونك نجمو نستعملوا لي بروميزاتور هذوما اللي وفرتهم لنا فارمازي، دونك سون الكول، ما نلقاوش فيه بورسنتاج كبير نتاع الكول، دونك سورتو للبشره الحساسه، ويخلي ريحه مزيانه برشا. ونجمو نستعملوه حتى في الشمس، معناتها كي نمشيو للبحر نستعملوا البروميزاتور نتاعنا، نستعملوه على الجسم وعلى الحوايج نتاعنا زاده. دونك ريحته ياسر مزيانه السبراي نتاعنا او بيان لو بروميزاتور. شنو نلقاو زاده؟ نلقاو كريم بور لي مان، دونك كريم نرطبوا بها اليدين نتاعنا من بعد غسل المعون والا من بعد القضيه جينيرالمون، والا حتى كل يوم بالسقال البراء اليدين تشيح وتقشر وتولي استريي ومكمشه. دونك دو كوا اون ا بوزوان بكريم لليدين اللي ترطب اليدين نتاعنا و اون ميم طون تخلي فيها ريحه مزيانه، نون سولمون ترطب زاده تعطي ريحه مزيانه برشا. دونك حتى الرجال ينجموا يستعملوه، دونك بعد سورتو الرجال اللي مثلا يتكلفوا من بعد ما يخليوش ريحه اليدين خايبه ينجموا يستعملوا الكريم بور لي مان نتاعنا. نمشيو توا لو كور. دونك وفرت لنا لا جام كوكولو،
حاجه للبدن نغسلوا بها البدن، حاجه لليدين ومعطر الجسم. توا زاده نجيو نشوفوا لو بوم نتاعنا وبيان لا كريم هيدراتونت كوكولو. دونك تلقاوها كيما هكايا. لا كونتونونس نتاعها معناتها بالكتاب الكدا زازينا سيف كامل هذايا البوكال نتاعنا. دونك لا تكستور نتاعها اللي اونكتيوز معناتها نلقاو تكستور كونسيستون عباره على جولي. دونك الجولي نتاعنا هذايا بالكوكولو شنو تعمل؟ تربي البشره نتاعنا، تحميها من العوامل الخارجيه، تخلي فيها ريحه بنينه برشا. للعبيد اللي مثلا باش يلبسوا اون روب ولا حاجه، فما عبيد تشري كولون ديتي باش تخلي مثلا ساقيها تبدا تلمع، تلبس اكل حاجه اللي تبدا قصيره شوي. دونك ينجموا يستعملوا لا كريم نتاعنا. علاش؟ خاطر تعطي لمعه، تعطي لمعه هكا صغيره في البدن، ما تخليش مشاحه. دونك تخلي ليفي هكا ليفي مزيان، ليفي نتاع اللمعه و ميم طون الريحه المزيانه نتاع الكوكولو. دونك هذيا لا غام نتاعنا كوكولو. لا غام قلنا للترتيب وفي الصيف اون بوزوان للترتيب، ترتيب البشره نتاعنا خاطر تنقص برشا ماء. دونك كي تنقص برشا ماء كيفاش تنقص لابو نتاعنا برشا ماء؟ بترانسبيراسيون. دونك كي نتعرقوا في الصيف يفقد البدن نتاعنا، يفقد الماء هذاك اللي يغذي لنا البشره نتاعنا. دونك حكينا على الترتيب، تو باش نحكيو على لي زونتي ترانسبيرون. دونك اللي باش يحميونا من التعرق، اللي هما باش نلقاو فيهم بروموسيون 30%. دونك البروموسيون تاعنا تدوم حتى نهار الأحد نص الليل، توفى لا بروموسيون نهار الأحد نص الليل. دونك لي زونتي ترانسبيرون هذوما كيما تراو فيهم. دونك شنو باش نلقاو لو ديدورون دونك ستاي فريش لي دو، عندنا الفيولي وعندنا الفير، ريحتهم مزيانه برشا، ريحتهم الي فريش نتاع الصيف. سي اون اودور نوتر للعباد اللي ما يحبوش ريحه برونونسي في الصيف. دونك ريحه نوتر، ريحه ناتشورال وريحه فريش برشا للديدورون تاعنا. دونك فما حاجه جديده اللي هي نوفوتي في لاغام تيتري. دونك في لاغام تيتري دكتور تونا اللي هو لو رولون انتي ترانسبيرون. دونك نون سولمون يحمي من التعرق، نون سولمون سا، دونك يقتل لي بكتيري. وهما ديما لي بكتيري راهم هما اللي يعملوا ريحه خايبه. دونك العباد اللي تعاني من انواع لي بكتيري هما وعندهم ريحه في التعرق نتاعهم، دونك لو رولون سيتري الي افيكاس على الاخر. يمشي زاد يونيسكس معناتها يمشي بالرجال ويمشي نساء، خاطر لودور نتاعو سي اون اودور نوتر معناتها تمشي مع النساء وتمشي مع الرجال. نشوفوا توا لي 3 رولون هذوما اللي هما للرجال. دونك عندنا الكواترو فينتو اللي هي تابعه للبارفان تاعها. دونك لو رولون انتي ترانسبيرون هذايا للرجال، دونك نلقاو فيه تخفيض قيمته 30%. دونك عندنا لو ستاي فريش زاد لو رولون انتي ترانسبيرون بور اوم، كيف تخفيض قيمته 30%. وعندنا لو ستاي فريش انرجي، دونك زاد كيف بور اوم اللي هو رولون انتي ترانسبيرون، نلقاو فيه تخفيض زاد 30%. دونك فالمازي وفرت لنا كل شيء للحمايه في الصيف. كيف نلقاو لي زونتي ترانسبيرون نتاع النساء. دونك عندنا الاستاي فريش الفير هذايا، دونك تمشي زاده مع لو ديدورون نتاعها، نجمو ناخذوها هي ولا الديدورون سورتو نلقاو فيهم تخفيض. كيف نلقاو الموف هي والديدورون نتاعها، ونلقاو الغوص. فوالا دونك هذوما لي 3 رولون انتي ترانسبيرون اللي تلقاو فيها تخفيض 30%. تلقاو فيهم هذوما كلهم تلقاو فيهم تخفيض 30%، فالمازي وفرته لكم. دونك توا باش نحكيو على الوقايه في الصيف. كيما قلنا البدن نتاعنا محتاج للترطيب، دونك باش نرطبوه باللاغام كوكولو، اللاغام اللي هي تحتوي على الزيوت الاساسيه نتاع نواه كوكو. وحكينا عن لي زونتي ترانسبيرون للحمايه من التعرق. توا باش نحكيو زاده على الوقايه نتاع البشره نتاعنا، نتاع الجسم ومتاع الوجه بيان سور. دونك فما ان اوتر انتي ترانسبيرون فوالا لا ليني فارمازيمان اللي هو انتي ترانسبيرون جديد، دونك رولون جديد تابع لاغام فارمازيمان بور او. دونك كيف تتمتعوا فيه تخفيض قيمته 30%. دونك كيما قلنا لابو محتاجه الترطيب، محتاجه الوقايه دي زونتي ترانسبيرون، محتاجه الوقايه زاده ضد اشعه الشمس. Donc pharmacie offre comme de l'eau pour la protection passive. Donc les de l'eau et vous mettez maintenant فيهم تخفيض قيمته 40%. Donc les de l'eau على شنو نلقاو فيهم؟ نلقاو فيهم écran solaire SPF 40. Donc l'indice solaire نتاعو 40. Donc هذايا للوجه وللجسم. Donc نجمو نستعملو pour le visage et pour le corps. نلقاو فيه 2. Donc عندنا 2
2 écrans solaires SPF 40 و 3 دونك 3 écrans solaires SPF 40. لو لو هذايا موجود فيه هكا دونك اللي ياخذ لو لو هذايا مع بعضه تتمتعوا بتخفيض قيمته 40% على اللو كامل. دونك فوالا للبروتيكسيون تلقاو 3 شدنا سيف كامل زاده كيف للصغار وللكبار معناتها العائله كيما تنجموا تستعملوا كيما لي زادولت و لي زونفون زاده. باهي نلقاو اللو الثاني اللي نلقاو فيه 2 écrans solaires SPF 50 ونلقاو l'huile bronzante. دونك عندنا 2 écrans solaires SPF 50 اللي هما للوجه نستعملوهم للوجه يمشيو مع تو تيب دو بو معناتها اي نوع من انواع البشره مش كيما الاس بي اف 50 زاده اسريل اللي نلقاو فيه 50 ملل انتي اتش معناتها فيه مكونات مضاده للشيخوخه. دونك لولو هذا نلقاو فيه 2 écrans solaires SPF 50 حتى البشره الحساسه معناتها لي بو لي بلو سنسيبل ونلقاو فيه l'huile bronzante نتاعنا اللي هي منها تحمي من اشعه الشمس ومنها تعطينا لا كولور دوري نتاع البرونزاج اللي تبدا مزيانه برشا. دونك هذوما دو لو وفرت لكم فارمازي دو لو اسواقهم تري انتريسون فيهم تخفيض قيمته 40% بور لا بروتيكسيون سولير. توا باش نعطيكم اون بيتيت ايدي زاده ايدي كادو فالصيف شنو يكثروا العروسات يكثروا المناسبات يكثروا العباد اللي يهنيو في عباد باك نوفيام سيزيام يمشيو يديوهم العباد والا حتى لرواحهم فما عرايس تزهز زاده دونك يحتاجوا الجام كامله نتاع بارفان. دونك لو بارفان سونساسيونيل اللي هو سي ان بارفان اورينتال فري. دونك سي ان بارفان اللي فيه لانتونسيتي دونك تحسوا قوي يمشي بور لي سواري يمشي في الليل يمشي للمناسبات يمشي للعروسات ونجمو كيف فيه الكوتي نتاع الفريشور عليه خاطر نلقاو فيه البرغاموت دونك اللي هو اللين ونلقاو فيه البيش دونك زوج انواع نتاع غله اللي هما فري دونك يخليو يعطيو كوتي فريشور للبارفان تاعنا معناتها يمشي في الصباح للعباد اللي تحب حاجه مفرشكه وحاجه تكون بنينه ومزيانه تقعد وللعباد اللي يحبوا حاجه انتونس في الليل كيف يمشي مع زوج انواع هذوما. دونك لو بارفان شنو نلقاو معاه لو ليت كور نتاعو. دونك الليت كور اللي نجمو نحطوه وحده اذا ما حشناش باش نستعملوا ان بارفان معناتها نجمو في الصباح ندوشو وجست نستعملوا الليت كور نتاعنا. علاش خاطر باش يعطينا نفس الريحه نتاع البارفان و il ريزيست في البو نتاعنا توت لونغ دو لا جورني. كيف الليت كور شنو كيفاش نجمو نستعملوه قبل البارفان معناتها نستعملوا الليت كور نتاعنا ومن بعد نستعملوا البارفان. الليت كور منه باش يقوي من لانتونسيتي نتاع ريحه البارفان ومنه سي ان فيكساتور اللي يخلي لو بارفان يدوم اكثر ويستغرق مده اكثر. دونك هذايا الديريفي الاول اللي هو الليت كور نتاع البارفان نتاعنا. وعندنا زاده لو رولون. دونك لو رولون انتي ترانسبيرون منه مزيل لرائحه العرق دونك ان انتي ترانسبيرون ومنه سي ان فيكساتور دو بارفان. دونك نحطوا الرولون نتاعنا في لي زون اللي لي زون شوت في الدن دونك كيما لي دو كرو هذوما دونك ورا لي زوغي ومن بعد شي اون سو بارفوم il fixe l'odeur نتاع البارفان تاعنا معناتها لو بارفان يدوم مده اكثر ويقعد بلوز انتونس ويقعد اكثر. دونك عندنا اون كيستيون دو لا ديكوشا سيل فو بلي فماش حاجه لي برا للبرس دونك نورمالمون للبراس هكايا. دونك درا حاجه للبراس شنو عندنا التيتري لا غان تيتري اللي هي انتي فونجيك معناتها مضاده لجميع انواع الفطريات مضاده لجميع انواع البكتيريا. دونك تنجم تستعمل لا غان تيتري للتعقيم. علاش على خاطر البلاصه قبل ما انك تو لا تريت انك تعالجها لازمها تكون تتعمق وانت تهيئ ارضيه تكون ما عادش تلتقط لي بكتيريا. وحاجه اخرى باش يتنحى معناتها مش يتنحى نقولوش كومبليتمون خاطر البراس صعيب شويه هي اون فيت التبديل نتاع الكولور دونك الميلانين نتاع البدن نقص دونك ولات بلاصه بيضاء افتح معناتها ما عادش فيها الكولور. دونك تنجم باش تساعد البلايص هذوما انها تكون فيها كولور. تنجم تستعمل زاده معناتها الكالندولا بور ابيزي والا كاين فما البلايص كي تبدا البلاصه بيضاء وفيها ديتاش دونك تنجم تستعمل كالندولا باش تهدي
وتنحي. مي il faut consulter un dermato للبراس درة. دونك نشوفوا بقيه لا غام نتاعنا. دونك سي اون غام، سي اون ايدي كادو معناتها العباد اللي تحب تدي ان بارفان. دونك معاها لي ديريفي نتاعها لو بارفان لو ليت كور ومعاها لونتي ترانسبيرون. دونك لو بارفان سونساسيونال قلنا سي ان بارفان اورينتال فري معناتها قوي، il est intense, il est présent en même temps فيه الكوتي فريشور للعباد اللي تحب حاجه فريش. دونك كيف حكينا قلنا في الصيف لازمنا اون بروتيج لا بو نتاعنا، البشره نتاع الوجه والبشره نتاع الجسم. وفارمازي وفرت لنا لي برودوي باش ان نقيو معناتها البشره نتاعنا وزاده افيك دي بري ريزونابل. دونك كيما لو ليني اللي نلقاو فيه تخفيض 40%، لي دو زيكرون سولير اللي هما SPF 50 معاهم الويل برونزون. ونلقاو كيف 3 زيكرون سولير SPF 50 اللي هما للوجه وللبدن. دونك اللي هما كيف تتمتعوا فيهم تخفيض قيمته 40%. حكينا زاده على غام كوكولو، قلنا اللي هي غنيه بالزيوت الاساسيه نتاع جوز الهند اللي هو غني بالفيتامين او ا، غني بالليزونتي اوكسيدون اللي هما مضادين للعوامل الخارجيه. دونك اللي هو يغذي ويرطب البشره ويعطيها ريحه بنينه ولمعه تدوم طول النهار. كيف نذكروا باللي زونتي ترانسبيرون تاعنا اللي هما لي دودورون ولي رولون انتي ترانسبيرون اللي منا لنهار الأحد مع الناس اللي يدوفوا لا بروموسيون هذوما. دونك تتمتعوا فيهم بتخفيض قيمته 30%. دونك هكا نكونوا وصلنا لاخر اللايف نتاعنا. ان شاء الله تكونوا استفدتوا بالمعلومات هذوما، وان شاء الله الموضوع اخر وان شاء الله المره الجايه. سلام.